الجراحه ناجحه والعيان اتحسن، لكن ما بعد الجراحه هو دي المشكله. السؤال المشهور: هل الغضروف ممكن يرجع تاني؟ الإجابة ممكن يرجع تاني، بس عايز أقول حاجة مهمة جدا: ارتجاع الغضروف بعد العملية الجراحية عادة مش ارتجاع للغضروف نفسه، لأنه بيتشال عادة بالكامل، لكن بيحصل حاجة اسمها تليف، والتليف ده هو أكبر عدو من أعداء العملية الجراحية المفتوحة. بمعنى إن أي واحد بيعمل عملية بيتكون مكان الجرح ألياف، الألياف دي إذا جت جنب القناة العصبية أو مخرج العصب هتدي أعراض مشابهة تماما لمرض الغضروف. يقول لك أنا عملت غضروف وبعد 6 أشهر رجع تاني. لا، هو ما رجعش. معظم الناس ما بيبقاش ارتجاع للغضروف، معظم الناس بيبقى تليف، والتليف ده ملوش حل. فعلاج التليف مش ان يتعمل عمليه تانية نشيل التليف. شيل التليف زي ما حضرتك تشد شعره بيضه من شعرك، تشد شعره بيضه يطلع 3 مكانهم، مفيش حل. خلاص، التليف ليس له حل غير شويه حقن ومواد وحقن وادويه، والادويه دي عباره عن مخدرات، والمخدرات دي عاده بتؤدي الى قد تؤدي لنوع من الادمان او تؤدي الى الاكتئاب. فاذا علاج التليف صعب جدا جدا، وهو سبب المشكله الكبرى للعمليات الجراحيه. وممكن كمان يحصل حاجه اسمها تزحزح فقري، عدم استقرار للعمود الفقري، ولذلك في الجراحه بيتقال للعيان هنشيل الغضروف ونحط مسامير او نحط لك غضروف مكانه. خلاص، فاذا كل هذه الامور عوائق للجراحه او ما بعد الجراحه. الجراحه ناجحه والعيان اتحسن، لكن ما بعد الجراحه هو دي المشكله. ولذلك اذا امكن تفادي ده بتكنيكس جديده يبقى احنا ماشيين في السكه الصح. ليه تعمل جراحه لما ممكن تتعالج بالراحه؟